تناول الرمان قبل النوم، ولكن بهذه الطريقة الصحيحة سيجعلك بقوة 100 حصان كل ليلة، ولن تستغني عنه طيلة حياتك حتى لو كان عمرك 70 عاما. فهذا ما سيحدث في جسمك عندما تتناول الرمان بهذه الطريقة لمدة 5 أيام. ولكن في بداية الأمر سنطرح عليك عزيزي المشاهد بعض الأسئلة الهامة للغاية. هل تعاني من أمراض القلب؟ وهل أنت مصاب بمرض السكري وترغب في تحسين مستوياته وتبحث عن أفضل علاج طبيعي مناسب؟ هل تعاني من مشكلة ارتفاع ضغط الدم وألم العظام والتهابات المفاصل؟ وماذا عن أمراض الكبد والكلى؟ وماذا لو أخبرتك أنه يمكنك أن تعالج التهاب وتضخم البروستاتا وأيضا علاج مشكلة الضعف والعقم لدى الرجال والنساء فقط بمكون واحد، وهو متوفر في منزلك وأنت لا تعلم؟ نعم عزيزي المشاهد، إنه الرمان، هذا النبات الخارق الذي وهبه الله لنا وجعل فيه شفاء للكثير من الأمراض. ولكن كيف نستخدمه بالطريقة الصحيحة للمساعدة في علاج كل هذه الأمراض؟ كل ما عليك فقط هو أن تشاهد هذا الفيديو للنهاية. لكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت الرمان ولو لمرة واحدة، اضغط لايك واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول الرمان؟ الرمان وما أدراك ما الرمان، هذه الثمرة المعجزة التي يعشقها الكبار والصغار ولها فوائد عديدة للجسم. فتناولك لحبة من الرمان يوميا سوف يقلل من ضغط الدم المرتفع ويحسن من صحة قلبك ويحسن مستويات السكر في الدم ويخفض الكوليسترول الضار في جسمك ويحسن عملية الهضم، يخفف من الآلام المعوية، يحرق دهون الجسم، يحسن المزاج، يعالج الاكتئاب، يحسن الذاكرة ويعالج الخمول والكسل، ويقي من الإصابة بالزهايمر لدى كبار السن، يعيق نمو الخلايا السرطانية، يقوي جهاز المناعة، ينظف الأوعية الدموية، مفيد للحامل ولصحة الجنين، يقي من الإصابة بالتهاب البروستاتا ويعالج الضعف لدى الرجال والنساء. فوائد شرب الرمان قبل النوم ب30 دقيقة. فوائد علاجية ستجعلك تتناوله يوميا، ولكن هناك طريقة خاصة لتناوله. الرمان إنها الفاكهة التي تفيد في معالجة الكثير من الأمراض، فضلا عن استفادة جسم الإنسان من العناصر الغذائية المتوفرة فيها. كيف يجدد الرمان مولدات الطاقة في خلايا جسمك؟ فلنستمع جيدا. علماء من سويسرا توصلوا إلى أن مكونا في فاكهة الرمان يستطيع تجديد مولدات الطاقة داخل الخلايا التي شاخت مع تقدم العمر، ويطلق على هذه المولدات اسم الميتوكوندريا، حيث أن الرمان داخل الجسم بدءا من دخوله ومرورا بالمريء والمعدة ووصولا إلى الأمعاء ثم الخلايا يتفاعل مع نوع محدد من البكتيريا، مما يؤدي إلى إفراز جزيئات تدخل إلى الخلايا وتنشط مولدات الطاقة فيها. من منا لا يرغب بصحة عامة لجسمه ونشاطا لذهنه؟ إنه الرمان. فدعونا نتوقف لما أوردته مجلة إيلي الألمانية التي أكدت أن الرمان يمتاز بفوائد صحية جمة للجسم والذهن على حد سواء، فهو يحارب العديد من الأمراض، فضلا عن أنه مصدر لكل أنواع الفيتامينات. ومن أقوى مضادات الأكسدات الطبيعية فإن مادة بونيكالاجين التي تتوفر بشكل خاص في عصير الرمان من مضادات الأكسدة القوية، وتحتوي على 3 أضعاف من مضادات الأكسدة المتواجدة في الشاي الأخضر مثلا. الرمان مضاد للالتهابات. قد تمكث الالتهابات في جسمك دون أن تدري، وتناولك لعصير الرمان يقيك من هذه الالتهابات، إذ يمتاز الرمان بمفعول مضادات الالتهابات خاصة في جهازك الهضمي. وليس هذا فقط، فبعض الدراسات أثبتت أن تناول عصير الرمان قد يسهم من الحد من نمو الخلايا السرطانية بشكل كبير. وبالطبع لا يشفي الرمان من السرطان، لكنه قد يسهم بشكل ملحوظ في الحد من انتشار خلايا السرطان بقوة.
بقوة. تناولك للرمان يساهم في الحد من أمراض القلب، حيث يسهم تناول الرمان أو شرب عصير الرمان بانتظام في خفض مستوى الكوليسترول بشكل واضح، والذي يتسبب بدوره في تكلس الشرايين وبالتالي الإصابة بأمراض القلب والأزمة القلبية. يقلل من نشاط الكوليسترول الضار ويرفع نسبة الكوليسترول الحميد. وإليكم الآن ما توصل إليه علماء أمريكيون، حيث أكدوا أن فاكهة الرمان غنية بوجود مواد كيميائية قد تساعد في حماية الأشخاص من الإصابة بمرض الزهايمر. فريق بحث تابع إلى الجمعية الكيميائية الأمريكية أوضح أن الرمان غني بمادة تسمى البوليفينول المضادة للأمراض، والتي تسهم في مكافحة الزهايمر. ونشروا نتائج دراستهم في المجلة الأمريكية لتقدم العلوم، واستطاع فريق البحث هذا تحديد 21 مركب كيميائي مستخلص من الرمان، وعلى رأسها مركب البوليفينول، ووجدوا أن تلك المركبات مضادة للالتهابات ولها تأثير وقائي ومضاد ضد الأمراض. وحتى نحصل على هذه الفوائد ينبغي أن نعرف كيف نشتري الرمان وكيف نحفظه وكيف نعصره بالطريقة المثالية. وهذه هي المعلومات التي سنقدمها الآن في ختام هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية. بعض أنواع الرمان يكون بطبعه ذو لون فاتح، إلا أنه يفضل شراء الرمان ذا اللون الغامق الكبير والثقيل بالنسبة لحجمه، والذي تخلو قشرته الخارجية من أي خدوش أو كدمات أو عفن. ويمكن أن يحفظ الرمان عادة في درجة حرارة الغرفة العادية وفي مكان مظلم وبعيد عن أشعة الشمس لما يقارب 5 إلى 8 أيام، أو يمكن حفظه في الثلاجة ما يقارب الأسبوعين إلى 3 أسابيع دون إزالة قشرها. ولكن يفضل استخراج الحبوب من الثمرة وحفظها في وعاء بلاستيكي محكم الإغلاق، حيث يمكن حفظها لمدة أسبوعين في الثلاجة، وفي المجمدة الفريزر لمدة تزيد عن 10 شهور. وبعد مشاهدتك لهذا الفيديو من المهم أن تمد جسمك بالعناصر الغذائية التي تساهم في وقايتك من أمراض القلب وتحد من إصابتك بأي مشاكل صحية خطيرة، وتمد جسمك بفيتامين سي، وكل ذلك من خلال تناول الرمان أكلا أو شربا، خاصة أنه يحتوي على فيتامين سي، وهذا يجعله من المشروبات الهامة التي تساهم في الحفاظ على صحة البشرة وتقلل فرص الإصابة أو ظهور التجاعيد بشكل كبير. كما أنه يعد من الأغذية الجيدة للمرأة الحامل، وهذا أمر مهم جدا لك ولك وللجميع. كوب واحد من عصير الرمان يحمي صحة دماغ الجنين. هذا ما أظهرته دراسة أمريكية حديثة، أن شرب كوب واحد من عصير الرمان يوميا أثناء الثلث الثالث من الحمل يحافظ على صحة دماغ الجنين. أوضح الباحثون أنه عندما يتعلق الأمر بحماية مخ حديثي الولادة، فإن اتخاذ خطوات بسيطة للتخفيف من المخاطر قبل الولادة أمرا بالغ الأهمية، خاصة لدى الأجنة الذين لديهم قيود للنمو داخل الرحم. ويعاني الأطفال الذين لديهم قيود للنمو داخل الرحم من صغر حجم أجسامهم مقارنة بأعمارهم، ويكون ذلك غالبا بسبب مشاكل في المشيمة التي تمد الجنين بالأكسجين والمواد المغذية. ويمكن لهذه الحالة التي تصيب واحدا من بين 10 أطفال أن تقلل من تدفق الدم أو الأكسجين إلى الطفل، بما في ذلك دماغه. وإذا كانت هذه الحالة شديدة للغاية فقد تؤدي إلى الإصابة بنقص تروية الأكسجين التي تسبب قرابة ربع وفيات الأطفال حديثي الولادة في العالم. ولرصد الآثار الوقائية لشرب عصير الرمان، راقب الفريق 78 من الأمهات التي تم تشخيص إصابة أجنتهن بتقييد النمو داخل الرحم بداية من الأسبوع 24 من الحمل، وتم اختيار عددا منهن لشرب كوب من عصير الرمان يوميا، في حين تناولت البقية كبسولة وهمية. وقام الفريق بقياس عدة جوانب مع تطور الدماغ لدى الأجنة، بما في ذلك البنية الدماغية للرضع والاتصال الوظيفي. ووجد الباحثون تحسنا في البنية الدقيقة للمادة البيضاء والاتصال الوظيفي لدى المجموعة التي شربت أمهاتهم عصير الرمان. وقال الباحثون إن ذلك التأثير جاء بفضل احتواء عصير الرمان على نسب مرتفعة من مركبات البوليفينول ومضادات الأكسدة الموجودة بالعديد من الأطعمة والمشروبات، بما في ذلك المكسرات والتوت والشاي. وأضافوا أن البوليفينول يعبر حاجز الدم بالدماغ، وقد أظهرت دراسات أجريت على النماذج الحيوانية آثارا وقائية لهذا المركب ضد الأمراض مثل الزهايمر والخرف والشلل الرعاش. وتستدعي هذه النتائج الحاجة إلى إجراء تجربة سريرية أكبر حجما ومصممة بدقة، كما يقوم
يقول الباحثون لرصد الآثار الوقائية المحتملة للبوليفينول على أدمغة الأجنة. باختصار، الرمان مفيد لصحة جسمك ونشاط ذهنك ويساعد بالوقاية من مرض الزهايمر. وقد اكتشفت مواد مقاومة للشيخوخة بالرمان، ويوجد في الرمان مولدات الطاقة داخل خلايا أجسامنا، فلماذا نحرم هذه الأجسام هذه الفوائد الربانية في إحدى أهم الثمار التي ذكرت في القرآن الكريم؟ مشاهدينا الكرام، متابعي قناة الوصفات الزوجية، وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.